السلام عليكم البنات، يا احلى متتبعات، الميمه فاميلتي عائلتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ اموركم هانيه؟ نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في تمام الصحة والعافية. كيف ديما كيف العادة، فيديو جديد، نهار جديد، ساعة جديدة. قبل ما نبداو الفيديو ديالنا نبداو بكلامنا بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. هنا البنات، من بعد ما غبرت عليكم مده طويلة لظروف ان كان ولدي مريض بزاف بزاف بزاف، ولكن الحمد لله الحمد لله الحمد لله يا ربي، دابا ولدي برا ليا، الله يزيد فرحته ان شاء الله يا ربي، وتخليه ليا ويطول ليه في عمره يا ربي العالمين. داكشي باش غبرت عليكم هاد المدة طويله، ودابا راني رجعت معكم بالطاقة الايجابية والحيوية والنشاط. البنات، والله العظيم الا توحشتكم بزاف بزاف. داكشي باش انني غبرت عليكم هاد المده. كيف ما قلت لكم، ولدي كان مريض وبزاف وداكشي علاش، ولكن الحمد لله دابا الامور كلها دازت بخير وعلى خير وكلها مزيانه، والله يزيد فرحته يا ربي وفرحت جميع وليداتكم ووليدات المسلمين. هنايا البنات، كيف ما شفتوا، الصباح بكري الحداقه. هذا الفيديو البنات غادي يحفزكم وغادي يدير فيكم الحماس. الصباح بكري وشتي الاجواء كي كانت، يعني الشتيوه كانت كتصب بالليل، وصبحات داك الغيام والخضوريه صبحات زوينه. نضت انا الصباح بكري، قلت نوجد مليويات هكا الفطور نفطروا بهم سخانين. هي صافي، درت طحين ديال ال force وشوية د الفينو، ملحة ومعلقة د الملحه، ملحه، شوية د الملحة وسنيده والماء وصافي، ودلكتها واحد شوية وغادي نجمعها في واحد البلاستيك هكا. بيد ما نمسح هاد ال potager ونجمع، تكون هي طلقات ليا دغيا دغيا، يعني ما غتاخذ ليش الوقت. وغادي ندير مسيمنات صغيورين. كناخذ هاد البلاطو كندهنو بشوية ديال الزيت النباتية وصافي. وفي هاد الاثناء البنات راه باقي كلشي ناعس، يلاه دايرة دابا يلاه 7، باقي كلشي باقي في بلاصتو ناعس. انا ساده عليا الباب في الكوزينة باش ما نقرقبش عليهم. بغيت نوجد الطبيله د الفطور وينوضوا يلقاو يعني كلشي سخون هكا، مليويات طايبين، كلشي واجد وصافي. هنايا كنستمر بحال هكا حتى غادي نكمل هاد الكمية اللي عندي كامله، يعني ما غتاخذليش الوقت بزاف بزاف، راه دغيا. غير خص العجينة تكون شوية يعني مطلوقه، كتساعدنا في الدليك ديال الملوي وصافي. ما خصهاش تكون هكا مكنزه، باش هكاك ما كتشدليناش الوقت بزاف. صافي، كنغطيهم هكا واحد شوية وغادي نبدا نطرق في هكا في الملويات. انا في نفس الوقت انا كنورق وفي نفس الوقت انا كنطيب يعني الملوي. فين غادي نجي نكمل التوراق تنكون صافي ما بقاليش بزاف في الطياب، تيبقاو لي ديك 6 ولا 5 هكا دغيا دغيا. من بعد كنشحر هكا اتاي حدايا وكنوجد الطبيله كنكملهم. وهنايا كما شفتوا درت مسيمنات صغيورين. صراحة كيعجبني انا هكا صغيورين، ما كيعجبنيش ديك الكبار، هكا احسن. كل واحد كياخذ هكا مليويه ديالو، احسن ما كيكون داك الملوي كبير، فاش كيبغي ياكل واحد كيقسم منه تيبقاو دوك الشديقات كيبقاو غير كيتلاحوا، ما كيرجع ليهم حتى شي واحد، ما كيبغيوهمش. هكا احسن، كتكون مليويه صغيوره، كل واحد كيدي ديالو، حتى اللي بغى يزيد يزيد كيزيد، ولكن احسن من دوك الشدوقه اللي كيبقاو هكا كيضيعوا في كيمشيو هكاك غير كيضيعوا هكاك، والضياع ما كيبغي لا ربي ولا عبدو وصافي. وكنورق بحال هكا وكنستعمل شوية ديال الزيت والزبده مذوباها ودرتها مع الزيت وصافي، وشوية ديال الفينو هكا كندير كنورق به وكنستمر بحال هكا حتى كنكمل. وهنايا كيف ما شفتوا البنات، صافي بديت كنطيب. قلت لكم دغيا دغيا، ما تعطلتش بزاف صراحه. والله العظيم فاش ناضوا لقاو كلشي واجد، كلشي كملت الخبيز ديال المسمن وصافي، وكنستمر بحال هكا. وهنايا درت الماء يطيب باش نشحر حدايا هكا اتاي، وكنوجد كيسان وكنوجد كلشي، كنغسل هذوك البلاطو فاش كان يعني كما كنقولوا يدي هنا ويدي هنا، ما كانت ما تبعاش. كندير يدي هكا كنخبز الملوي، في نفس الوقت كنوجد اتاي، وفي نفس الوقت كنغسل ديك البلاصة فين طرقت الملوي، ما كتبقاش مزيته. وانتم البنات اتاي كيتشحر، وهو الملوي صافي ساليت، هذه هي الوحيدة اللي بقات ليا وصافي. دغيا في ديك الكوزينه. وهنايا صافي وجدت الطبيله ديالنا ديال الفطور. هنايا صافي وجدت هكا، درت شوية ديال قريشلات كنت déjà درتهم وخلاص، درت بيضات مسلوقين واتاي وخبيز وشوية ديال الزيتون، fromage، confiture وزبيده ومسكوته حتى هي درتها من قبل، والمليويات. خلاص، هذا هو الفطور ديالنا. اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال يا رب العالمين. هنا البنات فاش ناضوا صافي لقاو هاد صافي ساليت كلشي. وهنايا بيد ما صافي ناضو كلها كي صافي جلسنا فطرنا وسالينا وضحكنا شوية وتجمعنا شوية. وعاد ديك الساعات كنوضو هكا الشغل ديالنا، كل واحد اختي شدات هكا الدار بالتسياق ديالها وبالجميع ديال البيوت. وانا خلاص هنايا الكوزينة ضروري كملت هاد جمعت الطبلة، راكم شفتوا منين فطرنا، بقى داكشي رديت كل حاجة بلاصتها، غطيت لي غطيت وصافي. هنايا كنغسل هاد المعينات، كندير لهم هكا اوني كاملين، عاد غادي نشللهم وصافي. وفي هاد الاثناء البنات تا فطرت ولدي، تا بدلت له، حتى يعني عطيت له وقته الكافي ولعبت معاه كما كنقولوا، عاد رجعت مع هكا نكمل صافي. هنايا مباشرة من غادي نغسل هاد الماعن نكملهم، غادي ندوز نصب الغدا. وفي هاد الصراحة كيعجبني كما كنقول لكم دائما في الفيديوهات ديالي، كيعجبني نفيني الكوزينة وال potager هو الاول، كنحيد الماعن اللي تيكونوا وكان هكا كنخليهم يستقطروا باش هكا كيبان ليا الشغل. اما فاش كيبقاو الماعن هكا وكتنصبي الغدا من هنا ومن هنا، كتبان الكوزينة مرونة نهار كامل وانت كتجمعي فيها وما كيبغيش يبان عليها الجميع وصافي. وهنايا كنكمل، وهنايا كنخليهم يستقطروا واحد شوية، عاد نمسحهم ونردهم بلاصتهم، ما نردهمش بحال هكا، ضروري هاد الطباصل نوقفهم هكا باش كيتحيد منهم داك الماء فاش كنمسحهم صافي كيبقاو هكاك وصافي. وكنستمر بحال هكا حتى كنكمل هادو كاملين وكنمسح البوطه، وغادي نوجد معكم الغدا البنات. والله العظيم الا توحشت معكم هاد الروتينيات اللي تنشارك معكم، توحشتكم بزاف بزاف. ولكن دابا انا رجعت معكم بالطاقة الايجابية ان شاء الله يا البنات وصافي. وكنكمل بحال هكا هنايا صافي، ساليت الماعن خليتهم هكا جانبا يستقطروا، ومسحت البوطه ودزت هنايا باش نصب. هنايا غادي ندير الطاجين باللحم وبطاطا والجلبانه. هنايا درت طريفات ديال اللحم بصيله، ودرت واحد نص كاس ديال الماء، شوية سكينجبير، الابزار، الملحة، الزعفران، وغادي نخليه يتشحر هكا مزيان. وغادي نقطع شوية د الربيع معدنوس وغادي نخليه يتشحر حتى يبدا يتشحر واحد شوية، عاد غادي نضيف له الزيت. ما غاديش ندير زيت دابا هكا حتى كيتقلى، كتدخل فيه هذيك العطريه في ديك اللحيمه وصافي. وهنايا غادي ندير واحد شوية ديال الشيفلور يتسلق، راجلي كيعجبو هكا شيفلور في الشلاضه، غادي ندير له الطبسيل ديال الشلاضه منوع بداكشي اللي كاين متوفر وخلاص. هنايا درت شوية د البربه هكا كطيب، وديك اللحيمه بدات كتشحر ورديتها نصبتها بكري باش هكا كطيب في الطاجين. راجلي تشي هكا قال لك ما بغيتش هذيك اللحيمه اللي طيب في كوكوط عاد تحطيها في الطاجين، بغاها هكا طيب مباشرة في الطاجين، داكشي باش نصبته هو الاول بكري وصافي. وهنايا غادي نوجد معكم الروز بهكا بواحد la sauce اللي هي زوينة بزاف بزاف. عندي حبه د بصله محكوكه، جوج مطيشات كبارين محكوكين، شوية ديال المعدنوس، الثومه، شوية ديال الزعفران، التحميره، السكينجبير، الابزار، الملحة، وغندير واحد جوج معالق صغار ديال مطيشه ديال الحك، وشوية ديال الزيت البلدية مع زيت نباتيه مخلطه. خليتها كتشحر واحد شوية، وكنضيف ليها واحد جوج حبات ديال خيزو محكوكين وشوية ديال الجلبانه. بغيتو تضيفوا ليها شوية ديال الفلفله هكا ملونة حمراء خضراء وديك الصفراء، فممكن انكم تزيدوها. انايا صافي انا اكتفيت غير بحال هكا وصافي. وغادي ندير واحد الكاس ونص ديال الروز. وقبل ما نديرو الروز راه كنخليوها تشحر، ضروري خصها تشحر مزيان مزيان ديك la sauce، عاد كنزيدو لها هكا الروز. وهنايا غادي نمرقها، غادي نعمر هاد الطاوه كاملة بالماء، وغادي نخليها نغطي عليها ونقص البوطه طيب على خاطرها حتى كينشف داك الروز تماما من داك الماء، ما كتبقى فيها حتى نقيطه ديال الماء صافي. طابت الباربه وطاب داك الشيفلور، حيدتهم هكا يستقطروا. هنايا غادي ندير في ال dessert غادي ندير هكا flan. وهنايا درت واحد لتر ديال الحليب، درت واحد جوج معالق ونص ديال السكر، والسكر كتبقى حلاوة على حساب كل واحد، كاين اللي كتعجبو الحلاوة بزاف، كاين اللي ما كتعجبوش. انا فقط درت هنايا غير شوية. وغادي ندير 3 ديال الساشيات ديال ال flan العادي ديال الدرهم المعروف وصافي. وغادي نخلط هاد الحليب مع ال flan حتى كينسجم ليا مزيان هاد المكونات، وغادي نخليه حتى يفيض. عاد ديك الساعات غادي نقدمو هكا في الزليفات. هنايا صافي من بعد ما هز ليا الغليه، وغادي نقدمو هكا في هاد الزليفات بحال هكا، ونخليه جانبا على سطح العمل اولا سطح المطبخ حتى كتمشي له ديك الفور ولا ديك السخونيه. وعاد غادي نديرو في الثلاجة باش يزيد هكا دغيا يجمد. وكما كتعرفوا دابا البرد راه دغيا دغيا بلا ما يعني صراحة الثلاجة، هو انما هنايا خصني هكا باش يوجد ليا الغدا دغيا وصافي. وصافي هنايا كنقدمو في هاد الزليفات كاملين. وغيبقى لي واحد شوية غادي نقسمو على هاد الزليفات كاملين بحال هكا، وغادي نخليه جانبا. وصافي وهنايا اللحيمه ديالي صافي طابت. هنايا الروز بعد اول حاجة هو طاب كما قلت لكم، صافي نشف تماما من داك الماء، غادي نخليه جانبا. واللحيمه طابت، غادي نستف عليها هكا بطاطا، وغادي ندير عليها خيزو، عفوا خيزو، بطاطا وجلبانه وشوية ديال الزيتون، وغادي ندير هكا فلفله حارة وصافي. وغادي نخليها ونقاس عليها، نخليها حتى كيتجمر على خاطر خاطرو وغيطيب على خاطر خاطرو، لان البطاطا هي كطيب ما كتشد ليناش الوقت بزاف وصافي. وغادي نخلي هادشي هكا كيطيب، وغادي نبقى نفيني الكوزينة كما قلت لكم. انا فيا واحد القاعدة كنقضي هاك وهاك، فين يجي يطيب لي الغدا ولا العشاء ولا داكشي اللي تنصاوب تيكون يعني كلشي طايب، وفي نفس الوقت الكوزينة كتضوي ولا كتشعل كما كنقولوا بالتعبير ديالنا، كنقولوا هكا كتشعل وصافي. كندير هاد الزيتونات وغادي ندير واحد جوج مزيوتات وغادي نخليها طيب صافي على خاطرها. وهنا في هاد الاثناء البنات صافي هو الغدا ديالنا وجد، هو الروز كما شفتوا انا درتو هكا في زليفه ديال الحريره وقلبته بحال هكا، وطريقه ديال التقديم كتبقى لكم اختيارية البنات. ودرت خبيز وهي شلاضه اللي صاوبت بالشيفلور والباربه، وحكيت واحد جوج خيزويات وشوية ديال المطيشه والخيار. هكا راجلي ضروري كيخص يكون هكا طبسيل الشلاضه ضروري يسبقو هو الاول وصافي. وهو الطاجين هو وجد وخبيزات. فهذا هو الغدا ديالنا، ونتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. وبالنسبة للشلاضه راه ممكن هكا كنضيف فيها حتى الخس هكا، الا كان بروكولي الا كان كبطاطا. هنايا درت اكتفيت لو غير بهاد الخيار ومطيشه وخيزو الباربه والشيفلور وصافي. وهنايا يعني وجدت هكا خبيزات وغادي نجلسو نتغداو مع حدو طاجين سخون. وهنايا الفلو بعد ما وجد درت هكا زينتو بشوية ديال التمر واللوز والبنان، وطريقه كتبقى اختيارية. فهذا هو الغدا ديالنا ديال هذا النهار. اللهم ديمها نعمه واحفظها من الزوال يا رب العالمين. بحال ديما عافاكم البنات لو وصلتوا لهنايا ما تبخلوش عليا بواحد like فضلا وليس امرا، بارطاجيو مع الاهل والاحباب ديالكم باش كتعمل الفائدة للجميع. نتمنى ان شاء الله دائما نكون عند حسن ظنكم ونكون خفيفة على قلبكم. تهلاو لي فراسكم مع فيديو جديد ونهار جديد ساعة جديدة. امسية سعيدة، السلام عليكم.